السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع إيمان عبد الله. وإزاي نقدر النهاردة من خلال اختبار الذكاء اللي موجود أمامنا ده إن إحنا نوجد ناتج جمع وطرح الكسور الاعتيادية بسهولة جدا بدون استخدام آلة حاسبة. معنا هنا بين أقواس ثلث زائد 3 أسداس، ناقص هنا بين أقواس أيضا خمسان زائد 13 بتساوي كام؟ طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. هنا هنبدأ المسألة بين الأقواس الأولى اللي معايا دي هنا، فهبتدي هنا الثلث زائد 3 أسداس دي بتساوي كام؟ طبعا مقامات غير متشابهة. هنا المقام الكبير 6 يقبل الاسم على الثلاثة، يبقى اخد المقام الكبير هو المقام الجديد ميم ميم ألف للمقامين دول. طيب المقام الجديد ده اللي هو 6 نقسمه على الثلاثة هيكون الناتج 2، نضربه في 1 يبقى الناتج هنا 2 زائد هنا المقام 6 وهنا المقام 6، يبقى تنقل البسط كما هو مفيش أي مشكلة. تجمع البسط 3 و2 5، 5 على كام؟ على 6. طيب يبقى إذا الجزء الأول أو القوس الأول ده بيساوي إيه؟ بيساوي ال5 أسداس. طيب هنيجي للقوس الثاني اللي هو 3 على 5 أو 2 آسف على 5 زائد 3 على 10 بتساوي كام؟ طبعا زي ما عملنا في المسألة الأولى هنبتدي نعمل في المسألة التانية نفس الفكرة. ال10 تقبل على ال5، يبقى إذا المقام معايا 10 تقسمها على ال5 دي، يعني أنت بتعمل عملية قسمة هنا على إيه؟ على ال5، واللي يطلع تروح ضربه في مين؟ في البسط اللي موجود. يبقى طلع معايا كام؟ 2 نضربها في 2 بكام؟ 4 زائد، ولو كانت الإشارة ناقص كنت حطيت ناقص. نفس الفكرة بس هنا المقام 10 هنا المقام 10، يبقى تنقل البسط كما هو بدون إجراء أي عملية خالص. يبقى هنا 10 وهنا 7 على كام؟ على 10. يعني إذا الجزء اللي موجود معايا ده هيساوي كام؟ 7 على 10. فأصبحت المسألة عبارة عن إن إحنا بنكتب 5 أسداس أهي ناقص كام؟ لأن كانت الإشارة بينهم ناقص 7 على 10 بتساوي هنا دي 6 وهنا ده 10. طب نعمل ايه؟ نروح ضربينهم في طريقة سهلة جدا، ان انت بتضرب الاتنين دول في بعض، بتضرب هنا 6 في 10 بكام؟ ب60، يبقى المقام بتاعك الجديد 60. وبعد كده بتضرب عملية ايه؟ ال10 في ال5 يكون الناتج 50 اهي. هنا في ناقص تتحط الناقص. بعد كده بنضرب 6 في 7 بكام؟ ب42. بعد كده بتعمل ايه؟ بتعمل عملية الطرح بتاعتك هنا للبسط. 50 ناقص ال42 هيكون الناتج معايا 8. 8 على كام؟ على 60. ممكن تبصل لأبسط صورة تقسم على الاتنين بسط ومقام. على الاتنين يعني نص ال8 4، وهنا ال60 نصها 30. يبقى إذا الناتج الأخير بعد التبسيط هو 4 على 30. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.